حبابي حباباتي، عائلتي الكبيرة والصغيرة، متتبعي الكرام والأعزاء، رجعت لكم فيديو جديد، فيديو سبيسيال كيف ما عادتكم وعدتكم دائما الجديد مع سارة شماوي. اليوم غادي نشوفوا الطريقة ديال تصبير الزيتون. عندنا هنايا بزاف الانواع ديال الزيتون، كاين اللي كنقدو نعزلو غير الزيتون الاسود، وهذا الزيتون الاخضر اللي عارفينه كنا ديال كنخضروا به المرق، كنستخدموه هكا، كنزيدو معاه شرموله، كنحطوه في طبق الفطور اولا في لومجه، يعني كيكون كيزيدنا واحد النكهه، واحد النسمه المائده المغربيه ديالنا اللي ما كتخطاهش اي دار مغربيه ما كيخطاهاش الزيتون. اذا هذا الزيتون هذا اللي غادي نحضروا بيدياتنا غادي يكون طبيعي بيو، بدون صودا، بدون مواد دخيله او مواد محافظه اللي كناخذوهم من، يعني هذاك الزيتون اللي كنقتنيو من عند البائع كيكون ما عارفينش اشنا هو مدخلين فيه، كيطيبوه دغيا، كيزيدوا فيه الصودا، كيزيدوا فيه بزاف المواد اللي حنا ممكن تكون ضاره للصحه ديالنا. اذا كيف ما كتعرفوا دائما مع قناه ساره كلشي بيو، كلشي طبيعي، واليوم غادي نشوفوا الطريقه المنزليه ديال التصبير ديال هاد الزيتون هذا. هاد الفتره الزمنيه موجود فيها هاد الزيتون بكثره ومتوافر بزاف. هذا من منطقه الشاويه اللي كنا مشينا زياره عائليه لمدينه سطات وجبناه معنا. تبارك الله، شوفوا قداش يعني ملحم وكبير وتامر ديال هاد الفتره هذه، غزال بزاف بزاف. كنصحكم انكم تقتنيوه على يدياتكم. اذا غادي نخلي لكم فيديو ديال كيفاش حتى صوبنا هذا الزيتون هذا ديال المرق اللي كيكون مرقد بحال هكا البلدي، كنرقدوا به المرق. غادي تشوفوا معايا الطريقه ديالو اللي استخدمناها، الطريقه البلديه العاديه. غادي نخليها لكم في فيديو يعني دابا.
اذا الطريقه اللي كنا استخدمناها هي اللي صوبنا بها كيف كتشوفوا معايا. الزيتون اللي كيولي بهذا الشكل هذا. دائما مع يد البركه ديال الوالده ديالي، هي اللي كتشاركني دائما في فيديوهات كيف كتشوفوا. ولا غزال رطاب، شفتوا رطاب، وفي واحد النسمه زوينه بزاف وما حارش، يعني كيحلى كتجي منسم ديك النسمه ديال الحامض. كيف كتشوفوا زدنا فيه الحامض، قطعناه بحال هكا شرائح، وفيه على حسب الرغبه، سواء ديروا فيه اللي كيبغي الحار يدير فيه دوك المزيودات ديال الحار، اللي كيبغيه منسم يزيد فيه ورقه سيدنا موسى، الاعشاب حتى هما علاش لا. اي نسمه بغيتو ديال الزعتر ديال اليازير ايضا كيديروا ربيع. حنا درنا غير الثومه ودرنا الحامض، علاش؟ لان هذا غنقدو نخضروا به، يعني غنستخدموه في المرق. كيحتاجوا القريعات بحال هادو يكون الفم ديالهم واسع، اولا بوديزات يكونوا واسعين من الفم ديالهم باش يسهلوا علينا العمليه. ماشي هادوك اللي كيكونوا الفم ديالهم ضيق ما نقدوش نخرجوا منهم الزيتون. اذا كنصحكم تقتنيوا بحال هاد القريعات، هما رخاصين ما غاليينش بزاف، 5 دراهم باش خداتهم ماما. دونك هادو كنحتاجوا القريعات كيف شفنا، سواء ديال الزاج سواء ديال البلاستيك يكونوا الفم ديالها واسع. كنشدو الزيتون تنغسلوه مزيان، كنشلوه حتى كيخرج منه واحد الماء، ياك داك الماء الاسود هو تينشف او ميم طون. صافي دابا ملي كينشف كيولي بحال هكا، يعني كناخذوه ما كتخرجش لينا داك السواد ديالو، كيكون ناشف. دابا غادي نبداو الطريقه ديال الزيتون الاسود، التحضير ديالو. كيف كتشوفوا معايا حنا ديجا وجدنا قريعه ديال هاد الزيتون هذا، والكميه الثانيه بغيت نشاركها معكم. اذا كيف قلت لكم كنحتاجوا الملح الخشن اللي كيكون هكا غليظ، الملحه ديال البحر اللي كيقولوا ليها الملحه ديال البحر الحيه. كنحتاجوا كيف قلنا قريعه يكون الفم ديالها واسع. الزيتون من بعد ما غسلناه ونشفناه وبقى كيتسقطر ليله كامله كينشف، ما كيبقاش فيه داك الماء الاسود، كنديروا ليه هكا ما تيخرجش لينا داك السواد ديالو. غادي نبداو دابا في العمليه ديال التصبير الزيتون الاسود. اذا كيف شفتوا كنديروا واحد الكميه، كنزيدوا عليها الملحه، كنغطيوه كنغطيوه كامل بشكل دائري. كنعاودوا نديروا كميه اخرى، كنعاودوا ثاني نغطيوه بالملحه. كي كتشوفوا هاد الزيتون الاسود كتدخل فيه غير الملحه الحيه، الملحه هاد الغليظه الخشنه، والزيتون ما كيكونش فيه الماء. كل واحد والطريقه ديالو. كاين اللي كيتقلوا بشي حجر، ياك حجر اولا شي حاجه ثقيله، وكاين اللي كيخليه في واحد الخنشه ديال الزرع وكيخليه حتى كيقطر منه مزيان داك الماء الاسود. عاد كيديروا في قريعات وكينشفوا. كاين اللي كينشفوا في الفران، يعني كتختلف طرق من منطقه لاخرى. حنا هاد الطريقه ديالنا هي المعتمده، وهي اللي كنصوبوا بها دائما. ماما تصوب لنا بها الزيتون وتيصدق زوين وتيبقى كيبقى مده طويله، يعني كيصبر. مالح بزاف. الملح الحيه ماشي بحال الملح الاخرى، كياخذ غير الجهد ديالو منها صافي. كيف سمعتوا ما ديروش هاد الملحه هادي، هاد الملح المعروف الرقيق. هاد الملحه كترطبو بزاف وكتهريه وكيولي مالح مقيت. هاد الملحه هاد الحيه كتخليه مالح واحد الملوحه زوينه، يعني دايزه الجهد ديالو ديال الملح. ماشي ديك الملوحيه الواعره اللي ما نقدوش ناكلوه. كياخذ الجهد ديالو ما كيتملحش بزاف، يعني نخليوه بحال هكذا لمده
15 يوم، ولكن يوميا خاصنا نقلبوا، يوميا خاصنا نديروا ليه هكذا ونحركوه هكذا يتحرك يوميا كنديروا ليه هكذا كل نهار مع الصباح ملي نفيقوا نديروا ليه هاد الطريقه هذه. انتم شفتوا الطريقه. اذا تنغطيوه بالملحه كامل، ويوميا تنبقاو نقلبوا ديك القريعه اولا داك هاد القرعه هذه على حسب اللي استخدمتو، كنبقاو نقلبوها يوميا حتى ديك الملحه كتغطى بداك الزيتون كامل، كيتلبس بديك المليحه. صافي كيبقى شحال ديال الوقت؟ 16 يوم حتى ل 20 يوم. اذا 20 يوم تيوجد لينا وتيولي واحد الزيتون مصنوع على يدياتنا، يبقى حتى العام تيبقى. وتنجبدوه وتنشلوه من هاد الملحه وتنخليوه عاوتاني ينشف. الا كان ديروه في شي طبق، نديروه في شي طبيقه ولا شي حاجه بحال هكذاك في الشمس. الا ما كانتش الشمس كيكون الفران سخون شويه تندخلوه في اللاطه. ملي نحيدوا الخبز ونطفيو الفران تندخلوه في اللاطه، صافي تنخرجوه تندهنوه بشويه الزيت ونرجعوه لديك القرعه. تيبقى عندنا لمده عام، سنه كامله كيبقى مزيان. تبارك الله عليك. وهذا الزيتون هذا زوين بزاف، يعني كندخلوه في المائده المغربيه كيف قلت لكم، ما كيخطى حتى شي دار مغربيه ما كيخطى الزيتون الاسود. وكنحطوه سواء في الفطور سواء في العشيه، صحي بزاف. عندي لكم واحد المعلومه اخرى قالتها لي ماما بالنسبه لهذا الزيتون الاخضر اللي بغينا نديروه نخضروا به. ممكن انكم تستخدموا الماء ديال الشتا اللي تيكون صافي، يعني ديال الله. البير كيجي به غزال وكيجي به حسن من ديال الروبين. الماء الروبيني تتكون مزيوده فيه الكلور، كيكون فيه جافيل، كيكون فيه هذا ما تيصدقش لينا مزيان. من الاحسن نديروا الماء الطبيعي، الماء ديال البير او الماء ديال الخابيه او الماء ديال الشتا. اذا كيف سمعتوا معايا هاد المعلومه بالنسبه للطريقه ديالو، كيف قلت لكم انا غادي نوريها لكم في لا فيديو كيفاش درنا ليه انا وماما، كيفاش قسمناه وكيفاش درناه في القريعات. من بعد ما كديروا الماء سواء ديال الشتا اولا الماء ديال البير اولا الماء ديال الروبيني، ممكن نديروا الماء المعدني. لا ممكن، ولا الماء المعدني حتى هو زوين. الماء المعدني الصافي حتى هو مزيان. المعدني في المرحله الاخيره فاش كنخليوه واحد 3 ايام وتنبدلوا الماء. دابا بلاتي غادي نديروا مرحله بمرحله. فاش مني غادي نقسموه غادي نديروه في قريعه، من بعد شنو غادي نديروا؟ غادي نبدلوا ليه الماء، نعاود نخليوه واحد الاسبوع واحد اخر، عاوتاني نبدلوا الماء على 3 المرات حتى كتشوفوه حلا شويه، عاد كديروا الماء ديال المعدني. اذا الماء المعدني هو اللي كيبقى فيه وفيه الحامض والتتبيله اللي بغينا. لا الحامض والملح يعني سواء تومه سواء ربيع سواء المنسمات سواء ورق الرمد، يعني التتبيله اللي بغينا كنزيدوها في الماء الاخر باش كيبقى فيه. اما الماء الاول كنبقاو نبدلوه كل 3 ايام لمده ديال 15 يوم. من بعد كيتصاوب لينا الزيتون كيف شفتوا معايا، كيولي كيحلى كيولي هاري وكيولي لذيذ بزاف، فيه واحد النسمه غزاله. هو مفيد بزاف للصحه ديالنا، ما خاصش يخطا حتى شي بيت، يعني سواء مغربي سواء من العالم سواء العربي او الاوروبي. هو تيتباع غالي كيف شفتوا معايا برا، كيتباع غالي بزاف في دوك القريعات المصبره. اذا علاش لا اللي نصاوبوه حنايا ونعرفوا كيفاش. وملي غادي ان شاء الله غيتصاوب لينا هاد الزيتون الاسود غادي نرجعوا باش نوريكم كيفاش ولا، وغادي تشوفوا معايا المراحل ديال التصبيره ديال الزيتون الاخضر ايضا. وممكن انكم تخلطوهم كيف شفتوا معايا. حنايا درنا هذا خضر بوحديته، بغينا نديروا داك الاحمر، كيكون داك الاحمر اللي كنديروا مع الدجاج ومع هكا خبيزه اولا اي طبق كنخضروا به، حتى هو درناه هنا كيف كتشوفوا. ودرنا الخضر والاسود والاخضر. واحد المعلومه اضافيه بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش الوقت وعندهم الزيتون وما عندهمش الوقت باش غادي يجلسوا باش يفرشخوه باش يقطعوه باش يشرحوه بالموس، غادي يهزوا داك الزيتون غادي يغسلوه وغادي يديروه في واحد البوديزه ديال 5 يطرو، 2 بوديزات او 3 وهذا، وغادي يعمروا عليه الماء وغادي يسدوا عليه
حتى الوقت اللي غادي يكونوا مسالين عاد غياخذوا بالزيتونه بزاده، كيبقى مده حتى 6 شهور حتى هذا كيبقى على حالته الطبيعيه كما كان. اذا ممكن اننا نقطعوه بحال كي درنا حنا البارح وصوبناه وعاد درنا الماء، ممكن اننا نديروا الماء من بعد عادا، ولكن من الاحسن هكاك غادي ترونوا الدنيا لان الزيتونه غتكون عامره بالماء وغتسرول لكم. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الوقت وعندهم الزيتون باش ما يبقاش كيخسر، ولكن انا عجبتني الطريقه اللي استخدمنا البارح. هذيك طريقه زوينه، واخا ان يدياتكم غادي يكحالوا لكم، عرفتي تتخلي واحد الكحوليه والضفر تيكحالوا، من الاحسن ديروا لي غاز. هذه معلومه البارح ما كنتش عارفه، لان كتولي واحد السواد صعيب انه يحيد غير بجافيل اولا الحامض اولا الماسكات اللي دايراهم لكم في لاشين. رجعوا لهم. انا استخدمت البارح ماسك ديال الحامض اللي كدرسوا لكم في لاشين حتى تشوفوه، وبها باش ما بقاش ليا داك السواد، ولكن هو تيخلي واحد السواد في اليديات. من الاحسن ديروا قفازات. حصلنا على نتيجة رائعة. زيتون، غزال، تمر، أرطب، وبلا مواد دخيلة أو مواد محافظة، وصحي وذو جودة عالية. صنع منزلي 100%. غنوريكم من الداخل كيفاش. فتي أرطب وكيدوب في الفم، ما قاصحش وما فيش ديك المذاق تاع الصودا اولا المواد اللي كتكون هي غير صحيه. ممكن نستخدموه في البيتزا، في الرغيفات اللي كنديروهم في الفرن، بزاف ديال الاستخدامات، غير اننا نحطوه هكا ونقدموه العائله ديالنا وما مالحش. بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش الملوحه، سمعتوا كيف قلت لكم ماما؟ بالنسبه للملوحه ديالو هي متوازنه وناقصه. الناس ايضا اللي كيعانيو من عده امراض بحال ارتفاع الضغط، بحال امراض لي بومون، ما خصهمش الملحه. ممكن انهم ياكلوه بلا خوف وبلا ما يخافوا. تصوب لينا بحال اللي كنقتنيو من عند البائع، ولكن بلا مواد محافظه وبلا مواد داخله. كيف شفتوا معايا الطريقه ديالو؟ من بعد ما درناه في ديك القريعات ودرنا عليه الملحه، كان ملي كيتصاوب وكيرطاب كنشلوه كنشفوه وكنزيدو كنسموه بالتنسيمه اللي بغينا. اللي بغى يدير غير فقط زيت الزيتون يدير غير زيت الزيتون ويخليه في قريعات، كيبقى حتى المده طويله. كتقدوا انكم تناولوه وكتستافدوا من جميع المنافع ديالو الصحيه واللي كنصحكم بها واللي مفيده بزاف للذات ديالنا. هذا هو الشكل ديالو. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجاب ديالكم. كنتسناكم عبر اللايكات، التعاليق والاشتراك في القناه. بالنسبه للناس الجدد، مرحبا بكم في قناه صباح شماوي، ودمتم في رعايه الله وحفظه. الى الحلقه القادمه ان شاء الله. السلام عليكم.